السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جبنا لكم الخوت واحد مجموعة ديال السيارات معروضة للبيع في مناطق متنوعة من المغرب. نبداو على بركة الله ببيجو 301 مازوت، موديل ديالها 2016، الخيل 7، الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 700 درهم. الطوموبيل الخوت مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مازال نقية، البنوات ديالها مازالين مزيانين، الصباغة ديالها كما قلت لكم مازال مزيانة، ال kilométrage ديالها 118,000 كيلومتر. الطوموبيله الخوت فيها كلشي خدام مزيان، فيها l'assisté، فيها centralisé، الزجاج électrique، الصالون نقي، الطابلو تا هو راه في حالة جيدة، الوريقات ديالها مريقلين، كلشي خالص كلشي مريقل. الطوموبيله الخوت اقتصادية في ال consommation، وكتواجد بمدينة الفقيه بن صالح، والثمن ديالها 79,000 درهم، 7,180,000 ريال. النمرة ديال مول السيارة هي على الشاشة ديال الفيديو. اللي بغاها الله يسخر ليه، الله يوفق بيناتكم. نمشيو دابا الخوت الكونغو مازوت، موديل ديالها 2000، الخيل 7، الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 700 درهم، 14,000 ريال في العام. الطوموبيل الخوت مزيانة وفي حالة جيدة، البنوات ديالها مزيانين واقتصادية في ال consommation، الصباغة مازال نقية. الطوموبيل الخوت الصح والعمل، اللي بغى يدير بها شي مشروع، الوريقات ديالها مريقلين، كلشي خاص كلشي مريقل. الطوموبيل الخوت الصح والعمل كما قلت لكم، الموتور فيها نقي، ال carrosserie تا هو مزيان، اقتصادية في ال consommation، الصالون نقي، الطابلو تا هو راه في حالة جيدة. الطوموبيل jamais accidentée، وال bourrage ما فيهاش، ما عمرها دوزات كسيده، وال bourrage ما كاينش، وكتواجد الخوت بمدينة طنجة وبالضبط بوخالف. الثمن ديالها 48,000 درهم، 4,160,000 ريال. ثمن الخوت قابل للنقاش والمفاهمة من طبيعة الحال. النمرة ديال مول السيارة راه هي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه، الله النمرة ديال مول السيارة على الشاشة ديال الفيديو. ننتقلوا دابا للداسيا دوكير مازوت، موديل ديالها 2014، الخيل ديالها 7، الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 700 درهم، 14,000 ريال في العام. الضريبة ديالها كما قلت لكم 14,000 ريال في العام. البنوات ديالها مازالين مزيانين، الصباغة ديالها مازال نقية، الطوموبيل الخوت مليحة واقتصادية في ال consommation، فيها l'assisté، فيها centralisé، الوريقات ديالها مريقلين، كلشي خاص كلشي مريقل، الصالون نقي، الطابلو تا هو راه في حالة جيدة. الطوموبيل الخوت كما قلت لكم الصح والعمل، الطوموبيل الخوت jamais accidentée، ما عمرها دوزات كسيده، وكتواجد الخوت بمدينة فاس، والثمن ديالها 83,000 درهم، 8,060,000 ريال. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة. النمرة ديال مول السيارة راه هي على الشاشة ديال الفيديو. اللي بغى شي معلومات أخرى على السيارة يتواصل مع مول السيارة، النمرة ديالو على الشاشة ديال الفيديو. نمشيو الخوت دابا الأوبل انسينغيا مازوت، موديل ديالها 2011، الخيل 7، الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 700 درهم، 14,000 ريال في العام. البنوات ديالها مازال مزيانين، الصباغة ديالها مازال نقية، الطوموبيل الخوت toutes options عامرة كما كيقول مول السيارة، الصالون نقي، الطابلو تا هو راه في حالة جيدة، الوريقات مريقلين، كلشي خالص كلشي مريقل. الطوموبيل فيها l'assisté، فيها centralisé، الزجاج électrique، الطوموبيل première main، فيها sixième vitesse، الطوموبيل الخوت jamais accidentée، وال bourrage ما فيهاش، وكتواجد الخوت بمدينة القنيطرة، والثمن ديالها 80,000 درهم، 8 المليون. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة من طبيعة الحال. والنمرة ديال مول السيارة راه هي على الشاشة ديال الفيديو. اللي بغاها الله يسخر ليه والله يوفق بيناتكم. كما كتشوفوا راه النمرة باينة على الشاشة ديال الفيديو. نمشيو دابا الخوت للسيارة الموالية اللي هي تويوتا RAV 4 مازوت، موديل ديالها 2007، الخيل ديالها 8، الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 1500 درهم، 30,000 ريال في العام. طوموبيل مزيانة وفي حالة جيدة، البنوات ديالها مازالين مزيانين، الصباغة ديالها مازال نقية، الجوينطات ديالها الومنيوم. الطوموبيل الخوت toutes options عامرة كما كيقول مول السيارة، الموتور فيها جديد، كلشي خدام فيها مزيان، الوريقات مريقلين، الصالون نقي، كلشي خاص كلشي مريقل، الصالون نقي، الطابلو تا هو راه في حالة جيدة. الطوموبيل الخوت jamais accidentée، وكتواجد الخوت بمدينة عين طوجدات. الثمن ديالها 88,000 درهم، 8,160,000 ريال. الثمن الخوت قابل للنقاش والمفاهمه من طبيعة الحال. والنمره ديال مول السيارة راه هي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه والله يوفق بيناتكم. ننتقل الخوت دابا حنا للسيارة المواليه. اللي هي هوندا سيفيك essence، الموديل ديالها الموديل ديالها 1998، الخيل ديالها 8، الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 650 درهم، 13% في العام. البنوات ديالها مازالين مزيانين، الصباغه ديالها مازال نقية، البنوات ديالها كما قلت لكم مازالين مزيانين، الوريقات مريقلين، الموتور نقي، ال carrosserie نقي، الجوينطات ديالها الومنيوم، الصالون والطابلو تا هما في حاله جيده. الطوموبيل الخوت toute option عامرة كما كيقول مول السياره. الطوموبيل jamais accidentée، وال bourrage ما كاينش، ما عمر دوزات كسيده وما كاينش ال bourrage، وكتواجد من مدينة الدار البيضاء، والثمن ديالها 36000 درهم، 3,120,000 ريال. ثمن قابل للنقاش والمفاهمه. النمرة ديال مول السيارة هي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه والله يوفق بيناتكم. نمشيو الخوت دابا البيجو 206 مازوت، موديل ديالها 2003، الخيل 6، الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 700 درهم، 14000 ريال في العام. الصباغه مازال نقية، البنوات ديالها مازالين مزيانين، الطوموبيل اخوتي اقتصادية في ال consommation، الوريقات ديالها مريقلين، الصالون نقي والطابلو حتى هو راه في حاله جيده. الطوموبيل الموتور فيها جديد، ال carrosserie فيها مليح، الطوموبيل الخوت jamais accidentée، وكتواجد بمدينة الرباط، والثمن ديالها 48000 درهم، 4,160,000 ريال. الثمن قابل للنقاش والمفاهمه من طبيعة الحال. النمرة ديال مول السيارة راه تلقاوها على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه الله يوفق بيناتكم. راه النمرة ديالو دابا باينة على الشاشة ديال الفيديو. كما كتشوفوا الطوموبيل هاز الطوموبيل صغيرة، الوريقه اللي عندها صغار، كلشي فيها خالص، كلشي مريقل. اللي بغى شي معلومات اخرى على السيارة يتواصل مع مول السيارة، النمرة ديالو على الشاشة ديال الفيديو. ننتقلوا الخوت دابا للسيارة الموالية اللي هي اخر سيارة عندنا في هذا الفيديو، اللي هي بيجو 205 مازوت، الموديل ديالها 1989، الخيل ديالها 6، الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 700 درهم، 14000 في العام. البنوات ديالها مازالين مزيانين، الصباغه ديالها مازال نقية. على العموم الطوموبيل كما كتشوفوا راه على قد الحال، خاصة شوية ديال الاصلاحات. الطوموبيل على كما كتشوفوا خاصة كما قلت لكم شي ديال الاصلاحات. الطوموبيل ديال الدرويش او العشاق ديال هذا النوع ديال الطوموبيلات. الطوموبيل الخوت كتواجد بمدينة حد سوالم. مول السيارة كيقول لك كاينه امكانية ديال ال reprise بشي سيارة اخرى، والثمن ديالها 18000 درهم، 1,160,000 ريال. الثمن قابل للنقاش والمفاهمه من طبيعة الحال. والنمره ديال مول السيارة هي على الشاشة ديال الفيديو. تسالى الفيديو ديالنا ديال هذا النهار. شكرا للخوت على المشاهدة ديالكم. كما كنقول لكم دائما اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلك كل جديد ان شاء الله. والسلام عليكم.